السلام عليكم ورحمة الله. اليوم نعمل معادلة الدائرة والبارابولا اللي هو قطع مكافئ. فنبدأ بالدائرة circle the equation of معادلة الدائرة circle. لما يكون عندنا مثلا في الدائرة دائما نحتاج للسنتر اللي هو المركز ونصف القطر اللي هو الشعاع R radius. فمثلا عندنا هذه الحالة x square x تربيع زائد y تربيع بتساوي r تربيع. فالأصل لهذه المعادلة هي x minus h تربيع زائد y ناقص k تربيع بيساوي r تربيع. لكن لما يكون عندنا h and k، لما يكون عندي السنتر هو الأوريجين هو نقطة الأصل، لما يكون عندي مثلا h and k بيساوي صفر، يعني هذه هي السنتر the origin. بيكون هذه الأوريجين this is the origin. فبيكون مثلا k و h بيساوي صفر، يعني بتساوي x square plus y square equals r square. فهنا عندنا هذا الإكزامبل. نكتب المعادلة write an equation of the circle that is centered at the origin. origin يعني صفر، يعني نقطة الأصل هي صفر. فعندي صفر اللي هي هذه صفر، والراديوس نصف القطر بيساوي 2. فالراديوس شعاع بيساوي 2. فبيساوي 2. يعني r equals 2. فمعادلة الدائرة لما يكون عندي السنتر هو الأوريجين بيكون على شكل x square plus y square equals r square. فهذه الحالة بيكون عندي x تربيع زائد y تربيع بيساوي r بتساوي 2 يعني بتساوي 4، وهذا هو الخارج. عندنا المثال identify the radius of the circle given by the equation 4x squared plus y squared minus 25 equals 0 then sketch the graph. فأول شيء المطلوب نبحث على الراديوس اللي هو نصف القطر. وبعدين نرسم الجراف الدائرة sketch the graph. فنحاول نرتب هذه المعادلة. أول شيء نحاول نرتبها، فبتكون على شكل 4x squared زائد 4y تربيع بيساوي 25. ناخذ عامل مشترك اللي هي 4 x تربيع زائد y تربيع بيساوي 25 نقسم على 4 في الطرفين. فيبقى عندي x تربيع زائد y تربيع بيساوي 5 على 2 تربيع. وبالتالي فإن the center هو الأوريجين اللي هو 0 and 0 و r بتساوي 2. نحاول نرسم الرسم. مثلا فعندي مثلا فبالنسبة للسنتر هو 0 يعني هذا so this is the center و r بتساوي 2. فمثلا عندي 1 2 هنا سالب 1 سالب 2 أنا 1 2 هنا سالب 1 سالب 2. فلازم الدائرة بتمر على هذه النقطة وتمر على هذه النقطة وتمر على هذه النقطة وتمر على هذه النقطة. فبتكون بالطريقة هذه. so this is circle. بالنسبة لل R equals 5/2. وبالنسبة للأوريجين السنتر هو 0 and 0. أعتقد أنها واضح. الآن ندخل على التعريف للبارابولا. من يكون عندي هذا الرسم مثلا بهالطريقة هذا بنسميه بارابولا يعني قطع مكافئ. بارابولا بيحتوي على ميزتين. فعندنا الفيرتكس، هاي الفيرتكس اللي هي نقطة تحول
الجراف يعني من تزايدي لتناقصي أو تناقصي تزايدي، فالفيرتكس بتكون دائما أدنى نقطة أو أول نقطة أو أعلى نقطة. right؟ وعندنا الفوكس بيكون داخل البارابولا، هذا الفوكس. اوكي، المسافة ما بين فوكس والفيرتكس بنسميها بي. right؟ اللي هي عندها علاقة بالمعادلة. الآن المعادلات بتاع البارابولا مثلا. اوكي، فبالنسبة الأولى عندي x تربيع بتساوي 4 بي واي. أول شيء لما يكون عندي على شكل x تربيع بتساوي 4 بي واي، بيكون عندي x تربيع، فبنتكلم على vertical axis. ما معنى vertical axis؟ يعني بهالطريقة مثلا. اوكي، like going up right or down. لما يكون عندي مثلا horizontal axis يعني عندي y تربيع بتساوي 4px، يعني عندي y تربيع الأول، فبتكون عندي horizontal axis بهالطريقة هذه مثلا. اوكي، فالمعادلة اللي في الأصل مثلا هي هذه، هي x ناقص h تربيع بتساوي 4p ضرب y ناقص k. right؟ ف h and k بتكون هي الفيرتكس. لكن لما يكون الفيرتكس هو الاوريجن، يعني h and k هو صفر صفر، بنحصل على هذه المعادلة. مثلا في هذه الحالة الأولى عندي x ناقص h تربيع بتساوي 4p، p هي المسافة ما بين الفيرتكس والفوكس، فبيكون لما يكون h and k بيساوي صفر بنحصل على هذه. والحالة الثانية نفس الشيء، لما يكون عندي y minus k so y minus k تربيع يساوي 4p ضرب x minus h، بنحصل على لما يكون x and h بيساوي صفر بنحصل على المعادلة الثانية. فالمعادلة نفس الشيء، لكن الأولى أن الفيرتكس بيكون هو الأوريجن صفر صفر، والثانية بيكون الفيرتكس خارج السنتر اللي هو h and k. فمثلا ناخذ مثال لو عندي مثلا هذا البارابولا مثلا. اوكي، لو عندي مثلا بيمر على النقطة هذه الفيرتكس بارابولا اب. اوكي، فهذه أول شيء بنسمي هذه يعني على شكل vertical axis، يعني على شكل vertical axis اوكي vertical axis، يعني بيكون عندي المعادلة على شكل x squared بتساوي 4py. الفيرتكس بيكون هو الاوريجن في هذه الحالة 0 and 0. لو كان خارج الاوريجن بيكون عندي h and k. يعني مثلا لو عندي مثلا بارابولا بهالطريقة هذه، في هذه الحالة السنتر مش حيكون 0 0، حيكون h and k لأنه خارج على المركز. اوكي، وفي هذه الحالة بتكون المعادلة على شكل x minus h تربيع تساوي 4p ضرب y minus k. اوكي، هذه الحالة الثانية مثلا لو عندي مثلا في هذه الحالة مثلا عندي بهالطريقة هذه مثلا. اوكي، فهذه بنسميها horizontal axis. اوكي، horizontal axis. فعندنا y يعني y تربيع بتساوي 4px. اوكي، فيعني مثلا دائما لما يكون عندنا على شكل horizontal دائما بيكون عندي y تربيع بتساوي 4px. في الحالة عندي الفيرتكس هي الاوريجن، so this is the vertex 0 and 0 هي الفيرتكس. اكيد لو كان خارج الاوريجن بتكون y minus k يعني لو كان خارج الاوريجن بتكون y minus k تربيع بتساوي 4p ضرب x ناقص h. مثلا عندنا هذا المثال write the standard form of the equation of the parabola okay with the vertex 3 minus 2 and focus 4
ماينس 2. اوكي. فاول شيء نفكر فيه ان عندي مثلا على شكل هوريزونتال اكسس، فبنفكر لما يكون عندي على شكل هوريزونتال اكسس بنفكر في القانون اللي هو y minus k تربيع تساوي 4p ضرب x minus h. اوكي. ناو بدنا نبحث على p اول، نبحث على p. ناو بالنسبه عندي 3 على 2 و4 على 2، سو هذه 3 على 2 this is the vertex 3 وسالب 2. اوكي. وهذه بالنسبه للفوكس اللي هو 4 وسالب 2. اوكي. فالمسافة ممكن نحسب عدد الوحدات بالنسبة للبي اوكي. فبالنسبة للبي المسافة هي هذه هي بي تساوي 1. أو ممكن نشوف لما تكون عندي horizontal axis بنشوف فرق الاكسس بين ما بين الفوكس والفيرتكس. مثلا في هذه الحالة 4 ناقص 3 تديني 1. 4 ناقص 3 هي ناقص 3 تديني 1 اللي هي البي. This is P. اوكي. لما يكون عندي مثلا this is horizontal axis، لما يكون عندي vertical axis مثلا فبنشوف الفرق ما بين الواي ما بين الفيرتكس والفوكس. اوكي. ففي الحاله بي بتساوي 1 عندنا اتش ان كي، فالمعادله بيصير عندي واي ناقص كي بتساوي سالب 2 يعني ناقص 2 تربيع تساوي 4 ضرب 1 ضرب اكس ناقص 3. اوكي. اوكي. سو عندي هنا y زائد 2 تربيع يساوي 4 ضرب x ناقص 3. هذه المعادلة. هاي. عندنا مثال آخر sketch the graph of the parabola and identify its vertex and focus. اوكي. نطلع الفيرتكس والفوكس من المعادلة. أول شيء لما يكون عندي مثلا x plus 3 square نفكر في المعادلة. في المعادلة البارابولا لما يكون عندي على شكل vertical axis فx ناقص h تربيع يساوي 4p ضرب y ناقص k. اوكي. لما نشوف المعادلة اللي عندي هذه ممكن نطبق على هذا القانون وممكن نكتبها بالطريقة التالية x سالب 3 لأن عندي x موجب فسالب موجب يساوي 4p 20 طلع منا 4 فممكن نكتب 4 في 5 ولهذا p بتكون هي 5. هنا عندي y ناقص 1 يعني أن k بتساوي 1 وبالتالي فإن h and k هي إيش؟ هي سالب 3 و1. أوكي. h and k هي سالب 3 و1 وبالنسبة ل p فبي بتساوي 1. الآن كيف نرسم الرسم؟ فعندنا مثلا اوكي هذه أول شيء نبدأ بالفيرتكس الأول اللي هو سالب 3 1 سالب 3 فعندي سالب 3 سالب 1 سالب 2 سالب 3 وهذه 1. This is the vertex. أوكي. طب المفروض يكون بهالطريقة هذه. أوكي. عفوا في خطأ في ال اوكي just like raise this. لا في خطأ اعتقد في ان p بتساوي 5 لان 4 بتساوي p بتساوي 5 so p بتساوي 5.
So P equals 5. اوكي. Now هنا عندي الفيرتكس اللي هو سالب 3 و1. This is the vertex. اوكي. بالنسبة للخمسة يعني المسافة ما بين الفوكس والبي هي خمس وحدات، فنحسب. أنا عندي مثلا عندي 1 2 3 4 5. لكن لما نحسبها مثلا نطلع فوق هذا الفوق شوية. هنا عندي مثلا هنا 1 هنا 2 هنا 3 هنا 4 هنا 5 هنا 6. اوكي 6. يعني هذه النقطة للفوكس لأن عندي 5 وحدات، فبتكون هي نفس الأكس اللي هي سالب 3 و6. اوكي. فبنحسب عدد الوحدات مثلا 1 2 3 4 5 6 5. فخمس وحدات بالنسبة للبي، نزيد عليها 1 بتكون هي 6، فهي سالب 3 و6. ناخذ مثال آخر. هنا عندنا sketch the graph of the parabola y بتساوي 1 على 8 x تربيع. أول شيء لما نشوف x تربيع بنفكر في vertical axis، فلازم نرتب هذه، نحدد الفيرتكس والفوكس، ممكن نرسم. أوكي. ممكن نرتب هذه مثلا. عندنا مثلا y بتساوي 1 على 8 x تربيع، فممكن نضرب 8 في الطرفين، نختصر هذه مع هذه، وتبقى عندي 8y بتساوي x تربيع اللي هي أصلا x تربيع بتساوي 8y. اوكي. فأول شيء بنفكر في القانون اللي عندي. مثلا عندي x لما يكون عندي x سكوير بتساوي 4py. هذا القانون اللي عندي. اوكي. فهذا يعني أن 8 العلاقة ما بين 8 و 4p أن 8 بتساوي 4 في 2. فممكن نكتب هذه، ممكن نكتب x بتساوي 4 في 2 في y. يعني الآن حددنا الأوريجين h and k. أوكي. بيكون هو 0 and 0، يعني هو الأوريجين. أوكي. that's the origin. وبالنسبة ل p بتساوي 2، لأن لو تلاحظوا أن 4 هي 4 و P هي بتساوي 2. الآن كيف نرسم الرسم؟ فالصفر صفر بالنسبة للفيرتكس. اوكي. هذا الفيرتكس اللي هو 0 0. وبالنسبة للبي بتساوي 2، ونحسب 1 2. اوكي. هذه النقطة بتكون هي الفوكس. كيف نطلع الإحداثيات يعني اكس او اكس واي بتاع الفوكس؟ اول شيء لما يكون عندي vertical axis بيكون عندهم نفس الاكس اللي هو 0، لكن الواي بنزيد 2 على واي بتاع الفيرتكس اللي هو 2. اوكي. فهذا بتكون هي 0 0 2. انا اعتقد ما في الكفايه، سوينا ما في الكفايه في هذه المساله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.